طابت أوقاتكم يا أخوان. عمرك تساءلت عن سر التصميم الغريب لسيارات الفورمولا 1؟ طبعا لكل جزء من تصميم المركبة هدف أو قصة، لكن سنركز على الأبرز منها. وقبل نبدأ الخوض بالتصميم خلونا نتعرف على السباق أولا. سباق الفورمولا 1 الأشهر في عالم السباقات يتكون من 22 جولة بحلبات مختلفة، والسائق الأكثر فوزا سيتوج بطلا للعالم. وحتى تكون بطلا للعالم يجب أن تملك مركبة فريدة من نوعها. تصل قوة محرك سيارات الفورمولا 1 سداسي الأسطوانات إلى 1000 حصان، وتسير بسرعة تصل إلى 350 كيلومتر بالساعة. وحتى يستفاد من هذه القوة العالية يجب أن تبقى كفرات المركبة ملاصقة على الطريق. المركبة عندما تسير تتعرض لمقاومة الهواء من الأعلى والأسفل. هذه المقاومة تنتج قوتين غير مرغوبة. الأولى هي القوة الناتجة من ارتطام الهواء بمقدمة المركبة، والتي تشعرك بأن شيئا ما يسحبك للخلف، ولذلك سميت قوة السحب. والقوة الأخرى والتي تعتبر الأسوأ في عالم السباقات هي القوة الناتجة من اختلاف الضغط أعلى وأسفل المركبة، فالهواء يمر أعلى المركبة بسرعة أكبر من الهواء بالأسفل. ووفقا لمبدأ برنولي فإن جزيئات الهواء عندما تزيد سرعتها يقل ضغطها. هذا الاختلاف بالضغط سيولد قوة لأعلى ويفقد تلاصق الكفرات بالطريق، جاعلا المركبة غير متماسكة. ولهذا السبب تكون سيارات الفورمولا 1 قريبة جدا من الأرض حتى لا تسمح للهواء بالدخول أسفلها. وطبعا هذا ليس السبب الوحيد لقرب سيارات الفورمولا 1 للأرض، فلو كانت مرتفعة لواجهت خطر الانقلاب عند الانعطافات الحادة. ولعل الجزء الأكثر إلفاتا بسيارات الفورمولا 1 هو الجناح. في الواقع جناحين وليس واحد. الجناحان الأمامي والخلفي يعملان تماما مثل جناح الطائرة، لكن رأسا على عقب، عاكسا قوة الرفع المتولدة بالطائرات إلى قوة باتجاه الأسفل تزيد ثبات المركبة على الطريق. على مر السنين شهدت سيارات الفورمولا 1 تطورات كثيرة، ففي الخمسينات كانت مصنوعة من هيكل أنبوبي أشبه بقارب الكاياك، معتمدة فقط على تماسك العجلات وبراعة السائق. لكن هذا الاعتماد لم يستمر طويلا، ففي الستينات استخدم فريق لوتس الهيكل الأحادي، وظهر أول جناح بالسباق عام 1968 على سيارة 49B. ولعل أبرز ما جاء بالسبعينات هو تصميم فريق تايريل لسيارة B43 ذات الست عجلات. الفكرة بكل بساطة عدد كفرات أكثر يعني عدد نقاط أكثر ملاصقة على الطريق، والذي سيعطي تماسك أكثر عند الانعطافات الحادة. نجاح هذا التصميم كان بارزا قبل أن يمنع لاحقا. في الثمانينات ظهر فريق ماكلارين بسيارته MP4 التي دخلت التاريخ من أوسع أبوابه، فقد كانت أول سيارة تستخدم ألياف الكربون المقوى في هيكلها، مما يعني متانة عالية وخفة بالوزن. هذه المتانة العالية أنقذت المتسابق جون واتسون من هذا الحادث الشنيع في إيطاليا. سباق الفورمولا 1 يعد منبع التقدم التقني للسيارات، فكثير من التصاميم التي استخدمت فيه نراها في مركباتنا الحالية.